هل انتي بتشوفي حد انت ليه غبي كده؟ ده كل يوم. كل يوم. طيب ليه؟ هل الناس بقت اغبى مؤخرا؟ وبقول كلمة الناس فدي بتضمننا احنا كمان، يعني لا، واضح ان دي مشكلة لازم تتحل. وعملت فوت بين الاصدقاء والاقارب علشان اعرف ايه رأيهم في هذا الموضوع، واتضح انه 68% من الناس شايفة انه ايوه احنا بقينا اغبى. فليه؟ واحد، السوشيال ميديا. بديهيات. قصة قصيرة حزينة. الدكتور في محاضرة ما كان بيمارس مهنته بشكل طبيعي بالتنمر على الطلاب، قال لنا انتوا جيل التيك توك مرضى واحنا لازم نعالجكم. والموضوع وجعني بصراحة، بس بعد ما بحثت اكتشفت انه في دراسة اتعملت في الصين على مستخدمين موقع ويتشات اللي هو السوشيال ميديا في الصين، ولقوا ان اللي بيستخدم سوشيال ميديا اكتر الجراي ماتر في المخ عنده بتقل، اللي هي حاجة مهمة. لما الجراي ماتر دي بتقل الاكتئاب بيزيد والذاكرة بتتأثر. وعامة في هذا العالم الموبايل بقى اكستنشن للمخ. بدل ما بتحفظ الطريق بتعتمد على الجي بي اس، وبدل ما بتحسب الأجرة بتطلع الموبايل وتحسب. زمان كان الواحد بيضطر يحفظ رقمه ورقم أصحابه وأهله وأي حد مهم بالنسبة له. دلوقتي احنا مش محتاجين نعمل ده، فبالتالي مش بنمرن ذاكرتنا. لو بصينا لنص الكوباية المليان ده هيخلينا نقلب سايبورغز، بشر بقدرات عالية. لو بصينا الجانب السلبي احنا بقينا أغبى بكل بساطة. غير الموضوع اللي كلنا عارفينه بتاع الاتنشن سبان، وان احنا بقينا بنركز لمدة اقل. الاتنشن سبان بتأثر على حاجة تانية بشكل كبير. طيب فكر كده، في كام حد كان بيقرأ من اللي حواليك في 2021 وكام واحد لسه بيقرأ دلوقتي؟ الناس اللي بتقرأ قلت واللي كان بيقرأ بطل. والقراءة بطبيعة الحال بتخلي الواحد مثقف ومفكر اكتر. اي حد مستصعب القراءة هيقولك بس مناي أرى أن الثقافة ليست حكرا على الكتب. وده كلام لا يحترم، انا ضده الصراحة، لان عباس عقاد ماي انكل قال القراءة وحدها هي التي تعطي الانسان الواحد اكثر من حياة واحدة، لانها تزيد هذه الحياة عمقا. وعبد الكريم بكار قال لا شك ان الكتاب ما يزال افضل مصدر للتثقيف واغناء الثروة المعلوماتية لدى الانسان، وما زالت القراءة الجادة والمنظمة والعميقة افضل مورد لبناء ثقافة شخصية واعية ومتخصصة وراقية. وانا شخصيا كنت بقرأ ووقفت وقادرة اشوف التغيير في التفكير بعيني، كأن القراءة بتوسع افاق التفكير. المشكلة الحقيقية ان حاليا اغلب الناس بتاخد معلوماتها الدينية والصحية والنفسية كلها من النت، والفكرة ان مش دي الطريقة الصح للحصول على المعلومة، لان اي واحد بيعمل فيديو في الاول وفي الاخر انه يبهرك، والعلم مش مبهر بالضرورة. ده شربيني بيصحى الصبح ويقلب بين المقالات العلمية. 5 أعراض لمرض الروماتيزم، ممل. طرق مذاكرة فعالة، ممل. كل بطة على الإفطار لصحة جيدة، واو شيق. يفتح البحث، بحث علمي اتعمل على 3 من ألاسكا جربوا لمدة 3 أيام يفطروا بطة محمرة، والنتيجة انخفاض ضغط الدم وزيادة بروتين سي في الجسم. يطلع في فيديو يقول أثبتوا بالدراسات العلمية إنه أكل بطة محمرة على الفطار يحافظ على صحة جسدك. واحد عشوائي يتفرج على الفيديو، الموضوع ما يشغلش دماغه قوي، بس بعد أسابيع يصحى من النوم يدور على حاجة يفطرها يلاقي بطة محمرة، بعدين يفتكر ان في مصدر ما حد قاله على فكرة دي حاجة حلوة انك تفطر بيها لجسمك. والمثال ده مش خيالي قوي، لان في عصر ما في ابحاث علمية اثبتت ان العرق الابيض اذكى من باقي العروق. فالطريقة الوحيدة عشان تتأكد بيها من المعلومة انك تعرف تفاصيل البحث، ازاي يتعمل وايه شروطه عشان تعرف تعتمد كلامه. يعني مثلا لازم تعرف مين ممول البحث ده، لان في شركات زي شركات السجاير في الخمسينات بتمول ابحاث علشان تضلل الناس عن كونها مضرة، بعد يعني ما اثبتوا ان السجاير مضرة. باختصار لازم الجهة اللي بتعمل البحث ما تكونش مستفيدة بأي شكل من الأشكال عشان النتائج ما يكونش فيها انحياز. معرفش الصراحة ايه اللي وصلنا لهنا، والفيديو كان مفروض على الغباء. المهم بسبب هذا العصر الحديث وبسبب المذاكرة اللي مضيعة وقتنا كله، مش بيبقى معانا وقت كفاية نفكر فيه، نخطط، نرفلكت على اللي بيحصل لنا ونتأمل ونتفكر.
ربنا قال لنا أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. والعقل بتاعنا نعمة، في حيوانات كتير نفسها تبقى زينا، فواجب علينا نحافظ عليها بما اننا اوريدي عندنا الوعي بايه اللي بيأثر عليها بشكل سلبي وايه اللي بيأثر عليها بشكل ايجابي. وهنا يكون الفيديو للأسف خلص. هل اوفر ثينكي؟ ده 24 ساعة في 24 ساعة. و do you find it toxic انه انا عايزة ابطل؟ على فكرة لا، اقول لك ليه. علشان على مدار السنين اللي فاتت الحاجات اللي انا بتوقعها او باوفر سينك فيها غالبا هي اللي بتحصل.